الكاف المختطفة والجزائر تعاقب. هل حان وقت الاتحاد؟ رؤساء فيدراليات السنغال، الجزائر، نيجيريا ومصر، الجميع ينادي بالظلم وما يحدث على مستوى دواليب الكاف للإطاحة بموتسيبي. الأمور أصبحت لا تطاق، خاصة بعد القرار الأخير من الكاف التي عاقبت حسب آخر الأخبار نيجيريا. أيضا كانت في البداية معاقبة السنغال، أو مش السنغال، معاقبة إيتو والكاميرون. نسيت الاتحادية الكاميرونية اللي من المفروض تدخل مع السنغال، نيجيريا، مصر والجزائر. بعد ذلك معاقبة، آخر الأخبار تتحدث عن معاقبة بعض العناصر السنغالية والمدرب، مدرب المنتخب السنغالي، إضافة إلى معاقبة الاتحاد الجزائري لكرة القدم ب100,000 دولار غرامة مالية. هل الكاف تأكدت الآن أنها مختطفة؟ سمير عماري، اليوم تدخل وسائل الإعلام المغربية حتى هم الآن ينتقدوا في لقجع، قالوا له أنت استفدت على مستوى الكاف واستفدت على مستوى الفيفا، راك عضو في الفيفا وما جبت لنا والو. عندنا 50 سنة ما ديناش Coupe d'Afrique، جات حتى عندنا في راحت قدام نيفنا في 30 ثانية. قالوا له أنت ما قدمت لنا حتى شيء، عاونتنا بالتحكيم، درت كل شيء، ما ديناش Coupe d'Afrique. صرات له مع البنات، مع السيدات، لما الحكم ايضا قال لك ظلمنا من طرف التحكيم. في المغرب انهزمت السيدات المغرب امام نيجيريا. نيجيريا هما داو la Coupe d'Afrique. قالوا له ما راك دير والو، وهنا قالوا له راك تستعمل الا في الامور الشخصية انت باش تطلع. يعني يقول لك هاني ابو ريده c'est la même chose. ممكن هذا شيء غريب وغريب جدا. سامحني، لماذا الانصار، عاودوا لي يا ابو علام، لماذا الانصار تاع اللقاء النهائي اللي كانوا يدوا في السربيته والمشاكل على هذوك ما تعاقبوش؟ انا نعطيك اكثر. والتصفير تاع النشيد. لا، التصفير تاع النشيد، ها ولا التصفير، les supporters marocains ils ont sifflé النشيد الوطني المصري. تاع مصر. تاع مصر، في لقاء الترتيب هادو. لقاء الترتيب. لا لا، نسيت حاجة كبيره، نهائي صفر النشيد تاع السنغال، لماذا لم يعاقب؟ الكاف لم تعاقب. و la FAF، la FAF ماهيش مسؤولة على un supporter في la tribune يرفد billet ويدير la FAF. واش دخل la FAF هنايا؟ هذاك le supporter il a exprimé son rejet l'arbitrage scandaleux. La FAF ماهيش مسؤولة على هذاك السيد هذاك. هذو اللي كانوا يتلقاو. Voilà، على هايديك هذه مع السنغال. مع السنغال، لماذا كل هذا؟ الماتش يتلعب والناس ضاربه على السربيته. لا، حنا رانا نستناو هنايا les sanctions تاع la CAF، qu'est-ce qu'elle va faire مع هاد le cas تاع هاد les supporters sénégalais مع les services d'ordre marocains. Il y aura des sanctions. وقتاش هادو؟ العام الجاي؟ Il y aura des Il y aura des sanctions. Il y aura des sanctions. Il y aura des sanctions. Il y a une procédure, il y aura des sanctions, mais بالك تكون كيما العقوبات تاع الجزائر، تكون مخففه. لا، العقوبات تاع الجزائر من الناحية المالية ماهيش مخففه. 100.